الو. ازي حضرتك يا استاذ زين؟ ايه الاخبار؟ اهلا وسهلا يا استاذ بورس، كيف الحال؟ الحمد لله بخير. شنو اخبارك انت؟ صحتك كويسه دلوقتي؟ لا تمام الحمد لله. انا صحتي بخير اصلا، يعني مفيش مشكلة الحمد لله. آه، رب مالك نعمه. انا بس عارف ان انا بضغط عليك، ويعني سامحني انا زنان، بس ده لان بعتبرك اخ ليا، يعني ت- تتقبل مني ده. تسلم، شكرا شكرا. لا لا ولا يهمك، مفيش ابدا اي ضغط ولا ظن يعني ابدا. انا فقط يعني طلبت منك لان بالفعل يعني امبارح صار علي ضغط شوية هكذا، كنت اراجع بعض الامور وهكذا. ففي يومي ما استطعت أنام إلا ساعتين يعني، أو ساعتين ونصف تحديدا. فقليل هذا، وأنا يعني كما تعلم أنا مدرس من الساعة العاشرة إلى الساعة الثانية تقريبا، فكان في ضغط شوية. فلكن الصحة الحمد لله رب العالمين بخير يا. طيب. تمام. آه. حضرتك بس انا عايز عايز ادي بس توضيح بسيط للمتابعين مم. عندك. يا ريت تسمح لي بيه يعني. تفضل. المرة اللي فاتت لما قلت لك إنه في انقطاع حصل في الكهرباء، والناس قالت لك في التعليقات إزاي، وفي اتصال أنت عملته بيدي جرس والكلام ده كله، ده لأن العطل كان في جهاز الراوتر نفسه، وأنا وصلت بالداتا بتاعة الموبايل مم. بباقة الموبايل، وطبعا ما كانش ينفع نكمل الموبايل نفسه، مش هتكون كفاية قد ما قد جهاز الراوتر. يعني مم. عامة أنا عارف إن الموضوع ده ما يشغلكش، أنت متقبل وفاهم الأمر كان عامل إزاي، مم. لكن أنا بس بوضح الكلام، بتقول لك ده بيهرب والكلام ده كله. يا جماعة أنا ما بهربش، الشيخ زين للحوار، وهو تفضل مشكورا، و... فيا ريت يعني بلاش الأسلوب ده يعني. يا ما يعني كل بس واحد له وجهة نظر معينة. أنا يعني قمت بالذي علي، كتبت في التعليق أنك قلت لي أنك يعني انقطع عليك الكهرباء وهكذا. فيعني خلي كل واحد يعني وجهة مش كده نظر، يعني، وهو يعني يصدق اللهم بارك ما يريد أن يصدق، هذا يعني أمر عائد إليه يعني حسب وجهة نظره. كل واحد ونيته. المهم أنت وضحت يعني كل واحد ونيته. وضحت الأمر وبس يعني. أنا طيب. عايز بس أفهم من حيث ما انتهينا يعني. أيوه. طبعا أنت كنت بتتكلم نذكر الإخوة أن في المرة الماضية قمنا بحوار مدته تقريبا ساعة. تحدثنا عن إصحاح من إصحاحات الكتاب المقدس، على أنه يعني اختلفنا أنا والأستاذ بولس. طبعا اتفقنا أول شيء أن هذا الإصحاح نبوة، يعني عن شخص آتي. طبعا سمعني الأستاذ بولس إذا في شيء خطأ يقول لي خطأ. فاتفقنا أن هذا يعني نبوة عن شخص آتي. كله نبوة، نعم. مش كل الإصحاح. كان المرة اللي فاتت جزء كبير من الإصحاح، مش كل الإصحاح. لا وهوضح ده دلوقتي، بس أكمل حضرتك. لا لا، شوف أنا أول أنا كل اللي طالبه منك إن حضرتك تذكر طيب. نقاط اللي لا، ما عرفناش انت نتطرق راجع ليها في المرة الماضية. راجع الحوار. لما قلت لك هذا الإصحاح نبوة عن شخص. راجع أنت هتلاقيني بقول لك اسمعني بس يا بولس وخليني أكمل بس لحظة جزء لحظة كبير بس. كده. لحظة. لا لا لا، ما قلتش كلمة جزء كبير اتفضل. أبدا. في بداية الحوار لم تقل كلمة جزء كبير أبدا. هذه قلتها لما شفت كلمة أنا سالع متأكد. وقيدار، فحاولت أن تخرج من هذه النقطة. ما أنا قلت. طيب، كده اتفضل حضرتك. راجع. لا، أنا سامعك سيراجعون الآن. الناس الحوار. لن تجد في البداية كلمة أنه جزء كبير منه نبوة. أنت ماشي ماشي. قلت لك هذا الإصحاح نبوة أم لا؟ قلت لي نبوة. المهم اتفقنا ما عندي جزء كبير قليل على أي حال. ده الموضوع، خلينا دلوقتي في فنوضح بس للإخوة حتى يعودوا إلى الحوار الأول. سأضع لكم إن شاء الله رابط هذا الحوار في أول تعليق كي تتابعونه. تمام. وتحدثنا في أكثر من نقطة، واتفقنا على أن هذا الإصحاح يعني نبوة عن شخص آتي. هو بولس قال إن المقصود به المسيح، وأنا قلت إن المقصود به النبي صلى الله عليه وسلم.
هو محصور ما بين اثنين، وجهة نظرك تقول المسيح وأنا أقول النبي صلى الله عليه وسلم. طيب سأبدأ الآن. طبعا اتفقنا نتكلم إصحاح إصحاح، نتكلم عدد عفوا، نتكلم. حضرتك احنا خلينا نكمل كلام عن الاصحاح ده. ماشي قل لك عدد، سنتكلم عدد في الإصحاح هذا. أنا فاكر 3 نقاط قلتهم المرة اللي فاتت. يا أستاذ خليني أنا أقول اتكلم الآن، بعدين أنت تتكلم براحتك. سنتكلم نفس الإصحاح، لا تقلق. طيب أنا سأبدأ كلامي الآن. مش هقطعك خالص. ماشي. سأتكلم الآن وأنا أعد الجميع من هنا أن بعدد واحد بس، عدد واحد في هذا الإصحاح سيثبت تماما أن هذا الإصحاح لا يتكلم عن المسيح أبدا، وإنما يتكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم بعدد واحد فقط. طبعا سنتكلم عن باقي الأعداد، بس أنا الآن سأبدأ بعدد واحد فقط، وسترون بأعينكم الآن، وسيرى الأستاذ بولس. طبعا نحن تحدثنا المرة الماضية عن بداية الإصحاح وهو ذا عبدي وهكذا، لكن الآن دعونا نبدأ في العدد 3. في العدد 3 يقول التالي: قصبة مردودة لا يقصف، وفتيلة خامدة لا يطفئ، إلى الأمان يخرج الحق. طبعا هذه إيش في الترجمة، ترجمة الكتاب المقدس الفان دايك، يعني ماذا إلى الأمان يخرج الحق؟ مش واضح المعنى مازال. طيب نشوف ترجمة ثانية. في ترجمة ثانية اسمها ترجمة الإنجيل الشريف، هي يعني معمولة لتنصير المسلمين. المهم يقول: ولا يطفئ حتى فتيلة مدخنة، يجري الحق بأمانة. يعني هذا الشخص المبعوث يجري الحق بأمانة، يعني كانت يخرج الحق، الآن يجري الحق بأمانة. مع ذلك النص ما زال يعني غير واضح. الحياة، ترجمة الحياة تقول: لا يكسر قصبة مردودة، وفتيلة مدخنة لا يطفئ، إنما بأمانة يجري عدلا. يعني هذا الشخص الآتي اللي هو يا إما النبي صلى الله عليه وسلم أو المسيح، سنرى، يجري عدلا. شوي بدأ يتضح المعنى، يعني في الحكاية فيها عدل، يبدو أن الحكاية ماشية إلى الحكم والقضاء، سنرى. في ترجمة أخرى، الترجمة اليسوعية: القصبة المردودة. شوفوا الآن اختلاف تراجم، كل ترجمة تعطينا معنى آخر، ستعرفون سبب تخبط المترجمين هنا. في الترجمة اليسوعية تقول: القصبة المردودة لن يكسرها، والفتيلة المدخنة لن يطفئها، يبدئ الحق بأمانة. هذه في الترجمة اليسوعية. تمام. الآن الترجمة العربية المشتركة التي اشتركت فيها الطوائف الثلاثة، الأرثوذكسية والكاثوليكية والبروتستانتية، وضحت المعنى. تقول: قصبة مردودة لا يكسر، وشعلة خامدة لا يطفئ، بأمانة يقضي. أستاذ بولس ركز فيها الكلمة دي، يقضي بالعدل. ممكن أستاذ بولس يقول لي هذه ترجمة، لا نعتمد على ترجمة، تعال نرجع إلى النص العبري الأصلي لهذا الكلام. في كتاب اسمه العهد القديم العبري، ترجمة بين السطور، بولس الفغالي وانطوان عوكر. ماذا يقول وهو يترجم هذا النص في النص الأصلي هذا؟ يقول: إلى الحق يخرج قضاء. إلى الحق يخرج قضاء، يعني هذا القادم، النبي القادم هذا يخرج قضاء. ممتاز. إذن الذي القادم هذا قاضي. صفة أو عمل القضاء هذا ينطبق على من؟ هل ينطبق على المسيح عليه السلام أم ينطبق على النبي صلى الله عليه وسلم؟ طبعا لا يوجد مسيحي على وجه الأرض إلا إذا خالف الأستاذ بولس، لكن لا يستطيع الآن يقول إن المسيح قاضي. تعالوا هيا بنا لنقرأ من كلام المسيح نفسه أنه ليس قاضيا. افتح يا أستاذ بولس إنجيل لوقا 12
14 12 والرابع العدد الرابع عشر، يقول في رجلين جاء للمسيح عليه السلام يريدان منه أن يقسم لهم الميراث، وهذا ردا على كلامك موضوع المسيح له شريعة. نحن ما كفانا الوقت يعني في تلك المناظرة. يريد منه أن يقسم لهم الميراث. تعالوا نشوف إجابة المسيح عليه السلام. نعم. مش واضح. نعم. الصوت مش واضح. الصوت في غروشة في الصوت. طيب الآن واضح؟ كده. ها؟ أيوة واضح. أيوة تمام. فهذان الرجلان طلبا من المسيح أن يقسم لهم الميراث. فماذا أجاب المسيح في إنجيل لوقا 12 والعدد الرابع عشر؟ يقول فقال له يا إنسان، يعني يسوع، فقال له يا إنسان من أقامني عليكما قاضيا أو مقسما؟ بالله ركزوا يا إخوة، هذا سؤال استنكاري على فكرة. من أقامني عليكما قاضيا أو مقسما؟ سؤال استنكاري، يعني أنا لست قاضيا. وبالفعل باقي الإصحاح يقول إنه ما قسم لهم الميراث. طيب الأستاذ بولس يقول لي راجع التفاسير المسيحية، مع أن ليست حجة عليه ولكن إمعانا في الأدلة. نفتح تفسير القمص تدرس يعقوب ملطي، يقول التالي: حسنا، هذا تفسير القمص تدرس يعقوب ملطي، يقول حسنا لقد تجنب، يعني المسيح، لقد تجنب الأمور الأرضية ذاك الذي نزل لأجل الأمور الإلهية، فلم يقبل أن يكون قاضيا. بالله يسمع يا أستاذ بولس، الإصحاح الذي نتحدث عنه يتكلم عن مبعوث قاض. النص وتفسير مسيحي يقول لك المسيح لم يقبل أن يكون قاضيا للنزاعات يفصل في القوانين. شوف، هذه ردا على كلمتك إن له شريعة، لأن أيضا هذا الإصحاح يقول إن القادم هذا، الشخص القادم هذا له شريعة. وللأسف الشديد الأستاذ بولس قال معلومة خاطئة في المناظرة السابقة، وقال إن المسيح له شريعة. كيف له شريعة ولم يستطع أن يقسم مجرد ميراث بين الناس؟ هل الذي له شريعة لا يقسم الميراث؟ طيب، يقول هنا المفسر تدرس يعقوب ملطي تحت في الكلام، يقول رأى أنه، يعني المسيح رأى أنه ينبغي ألا يتدخل بين الإخوة كقاض. المسيح رأى أنه لا يتدخل كقاض، وإنما يلزم أن يكون الحب لا القضاء. ويقول لك النص في سفر اشعياء يقول لك يخرج قضاء. كيف يكون منطبق على المسيح؟ طيب شوف، يعني في تفسير الموسوعة الكنسية، تفسير الكتاب المقدس العهد الجديد، يقول في الرقم 14 في تفسير هذا النص: من أقامني عليكم قاضيا أو مقسما، يقول رفض المسيح أن يكون قاضيا ومقسما للميراث. رفض أن يكون قاضيا. طيب سفر اشعياء يقول المبعوث هذا قاضي. دعني المشاهد يسمع. عرفنا ما عرفناش، انت عرفت، المشاهد انا اريد ان يعرف. تمام. يقول بعدها: لأن هدفه روحي وهو خلاص النفس وليس الملك الأرضي. وكانوا بهذا أيضا يحاولون اصطياد خطأ عليه، وهو أنه أقام نفسه قاضيا مدنيا دون إذن من السلطة المدنية أو الدينية. طيب هل النبي صلى الله عليه وسلم قاضي؟ اسأل أي مسلم على وجه الأرض، قل له: هل النبي صلى الله عليه وسلم مارس مهنة القضاء؟ سيقول لك بكل تأكيد النبي صلى الله عليه وسلم كان قاضيا. لماذا؟ لأن أول شيء هذا معروف في سيرته وبنص القرآن الكريم. في سورة النساء 65 الله عز وجل يقول: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت.
يعني النبي صلى الله عليه وسلم ويسلم تسليما، يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان قاضيا. إذا ملخص، أنا سأتوقف الآن لنقل عدد. سفر أشعياء الإصحاح في العدد 3 يقول أن هذا الذي مبعوث سيكون قاضيا، والمسيح بنص الإنجيل قال أنه ليس قاضيا، وهذه لا تنطبق إلا على النبي صلى الله عليه وسلم أنه قاضي. فهل يستطيع أن يرد الأستاذ بولس ويوضح لنا كيف النص السفر نبوة عن النبي أو الإصحاح نبوة عن المسيح، والإصحاح يقول إن هذا سيكون قاضيا، والمسيح لم يقسم حتى ميراثا ولم يكن قاضيا بكلامه وكلام المفسرين. تفضل. خلصت يا شيخ زين؟ نعم تفضل، شكرا. تفضل. الو. طيب شيخ زين، في البدايه انا هرد على النص الفكره اللي حضرتك طرحتها، وفي نفس الوقت في كام نقطه سابقا عايز اعلق عليها، يعني سيبنا كمل يعني. في البدايه حضرتك قلت ان كل ترجمه وده تخبط للمترجمين. ده مش موضوعنا، الترجمات المخطوطات والكلام ده كله ده مش موضوعنا، لكن عشان تكون فاهم حاجه معينه كلها بتدي معنى واحد، وانا هبين لك دلوقتي. مفيش ترجمه مثلا تلاقيها بتنقض ترجمه تانية. وعلى موضوعنا يعني، حضرتك قلت ان النبي ده يخرج قاضيا، وقلت انه او جبت التفاسير المسيحيه اللي بتقول انه مش، واستشهدت بحته الاثنين المسيح في انجيل لوقا قسم لنا الميراث والكلام ده، والمسيح قال لهم انا مش قاضي في الموضوع ده. كلام جميل. التفاسير قالت لك انه مش جاي قاضي مدني. طب ما احنا عارفين ان المسيح مش جاي عشان يحكم في الامور الدنيويه دي، يعني الحاجات البسيطه اللي ممكن العرف والقانون البشري يحكم فيها، المسيح مش جاي عشانها. المسيح يرتقي الانسان الى اعلى مستوى روحي، وده اللي التفاسير المسيحيه. المسيح قال لهم حاجه جميله جدا، قال لهم تحفظوا من الطمع، ودي في حد ذاتها وصيه كتابيه عندنا ان احنا نطمع. كلام جميل. حضرتك فسرت النص تفسير اسلامي، يعني ما جبتش تفسير مسيحي. 3 في اشعياء 42 انت فسرت النص على كيفك. العدد بيقول مردودة لا يقصف وفتيلة خامدة لا يطفئ إلى الأمان يخرج الحق. العدد ده أو الأعداد دي عموما اتقالت عن المسيح في صح 12، وأنا مش منك إنك تنكر إن متى بيدلس وإنه مش حقيقي وإنه بيلفق النبوات للمسيح والكلام ده، دي حاجة ترجع لك أنت. لكن إحنا بنتكلم دلوقتي النصوص الموجودة، النصوص الكتابية بتقول إيه؟ بتقول إن النص ده عن المسيح، مقتبس في العهد الجديد انه عن المسيح. طيب هل في حد قال انه عن المسيح من اليهود؟ اجيب لك انت قلت ان الاصحاح ده ما فيش يهودي يقول انه عن المسيح وما بيتكلمش عن يسوع المسيح. نعم حددت يسوع. اقول لك طب ما احنا بنؤمن ان يسوع هو المسيح، يعني هو من مين المسيح؟ تؤمن براحتك، بس اليهودي ما يؤمنش ان هو المسيح. لما بتستدل بيهودي تستدل باستدلال كامل. اليهود قالوا ان هو عن المسيح المنتظر. المسيح في العهد الجديد اتحققت فيه النبوات دي ان هو المسيح المنتظر. موضوع المسيح ده من دلوقتي انه عن يسوع الناصري. راب كهان ده راب من رابات اليهود، وانا معايا النص وترجمته كمان. بيقول كان فرعون احمق اذ امر الشعب كل ابن ان يولد تطرحه في النهر وكل بنت تحيا نفسها، ألم يكن يعلم ان البنات سوف يتزوجن ويثمرن ويتكاثرن. وبيكمل بيقول واستطرد لي في وقت المسيح سيقول ياجوج وماجوج الحمقى هم كل هؤلاء الذين اشتغلوا بالنصائح الشريرة ضد اسرائيل، ان اسرائيل حزبه في الجنة لن نتصرف على مثل كل أعداء إسرائيل الآخرين. الكلام ده دي تعليقات رب كهان على أشعياء 42. هجوم يونسان بيتكلم عن النص ده، بيقول لك وذا خادمي المسيح الذي أحضره سريعا مختار الذي الممرة وضعت فيه.
تمام، وضع عليه روح القدوس. برضو النص موجود عندي وممكن ابعته لك كمان. الترجم بيوضح، ده ترجم يونسان معروف عن الانبياء: هوذا عبد المسيح الذي اقترب منه، مختار الذي به تسر ممرة، سأضع روح القدوس عليه وسيعلن شريعتي للأمم، لا يصرخ ولا يرفع صوته إلى الخارج، المتواضع الذي يشبه القصبة المكدومة لا ينكسر، ومساكين شعبي مثل الشموع لا يطفئ، حقا سيحقق العدل لا يغمى عليه. لحظة بس، في نقطة ما فهمتها، في نقطة ما فهمتها لو سمحت. في الكلام ماذا قال؟ لا ينكسر. ده نعم، في كلمة ما فهمتها، قلت لا ينكسر. اقرا لك اللي قاله لا، النقطة هذه بس اقرا لي هذه النقطة، ان المسيح لا ينكسر. ما انا هقرا لك اهو، هقرا لك اهو: وذا عبد المسيح الذي اقترب منه، مختار الذي ممرة، سأضع روح القدوس عليه وسيعلن شريعتي للأمم، لا يصرخ ولا يرفع صوته إلى الخارج، المتواضع الذي يشبه القصبة المكدومة لا ينكسر، ومساكين شعبي لا ينكسر. الشموع لا ده ترجم يونسان. لا ينكسر وتنطبق على يسوع المصلوب. ماشي، طيب كمل، تفضل. لم ينكسر عظامه، ما تحاولش تلف دي. والمسامير ما كسرتش عظام يعني يسوع. عجيب. طب لحظة بس، لحظة. ماشي كمل. يعني خلينا نكمل كلام. تفضل. تمام. بيعرض نص مدراش ربا، بيعرض نص سفر اشعياء وبيقول: قال معلمون شيئين باسم، لماذا اشتاق البطارقه اللي هم الاباء، يعني اباء شعب اسرائيل، لدفنهم في ارض اسرائيل، لان موت ارض اسرائيل سيكونون اول من يقام في ايام المسيح. قال ريش لكيش: هناك نص تعليم صريح انه عندما يوصلون لارض اسرائيل فان الله سيضع روحا فيهم، لانه يقول انه يعطي نفسه للشعب عليها. المدراش وترجوم والرب نفسه من رباط اليهود بيقول ان النص ده عن المسيح المنتظر. فازاي طبعا حضرتك هتقول لي المسيح مش يسوع، لا، يسوع المسيح هو المسيح، ده موضوع تاني خالص. احنا بنتكلم على فرض ان الاصحاح ده يا بيتكلم عن المسيح يسوع المسيح، يا بيتكلم محمد رسول الاسلام. طيب حضرتك في حضرتك اتكلمت فيها، قلت لي اربط. انهيت الرد الان على موضوع القضاء. لحظه بس، انا في حاجات عايز اقولها. بس احنا الان اتفقنا ان نتكلم عن موضوع القضاء، بعدين نتناقش في هذه الامور عشان ما نطلعش من خارج هذا الموضوع بالذات. نتناقش عن موضوع الشريعه والقضاء، وبعد ما نخلص هذه النقطه ترد على باقي النقاط. لحظه، تفسير يهودي ان المسيح انت اوكي خلاص، جبت استدليت ورديت على هذه النقطة. الآن أنا مين من اليهود قال إنه هيجي عن محمد؟ اسمعني لحظة. الآن خلينا نتناقش في هذا العدد. بس ماشي، خليني أرد عليك بس. نتناقش في هذا العدد الآن، وبعدها نتناقش في الأعداد الأخرى التي يعني ذكرتها المرة الماضية أنا. بس خلينا نخلص بتاع القضاء هذا. نعم يا أستاذ زين، لو سمحت انا بطالبك قدام متابعينك، لو سمحت التزم تفسير المسيحيه للاعداد دي. انت بتفسر بتفسير اسلامي. الان جبت لك تفسير الموسوعه الكنسيه وتفسير تدرس يعقوب ملطي يا بولس، ما بك انت. كيف هذا الكلام الاتهام الباطل هذا؟ لحظه، انت جبت التفسير بتاع حادثه الميراث، ولكن تفسير نص اشعياء لم تقتبس عنه اقوال. معلش طيب ماشي، انا الان ساخذ منك انت التفسير. انا الان ساخذ منك انت التفسير. عايزك تقول لي. ماشي، انا ساخذ منك انت الان التفسير في العدد 3. اسمعني لحظه بس يا بول. جزمتك فوق راسي من فوق، انا اقل من ان اقول لك حاجه. لا حاشاك، لا. قول لي تفاسير المفسرين. ماشي حاضر. في نص اشعياء 42. حاضر. قول لي قالوا ايه عن اللي صح. حاضر. اول شيء في انت موضوع القضاء انت ما توسعتش فيه ابدا، لذلك الان انا ساتوسع فيه اكثر في النقاش فيه معك. لحظه بس. العدد من النقطه دي قلت لك مش قاضي مدني. لحظه استنى.
ماشي تمام. الإصحاح في العهد القديم ترجمة بين السطور العبري يقول إلى الحق يخرج قضاء، يعني هذا اللي في العهد المقصود بهذا السفر الشخص هذا يخرج قضاء. كلامي صح ولا خطأ؟ ايوه. مين الشخص ده؟ بغض النظر من هذا الشخص، هذا المبعوث سيخرج قضاء، صح ولا لا؟ عايزين نعرف مين هو ده. الكلام ما هو بص، ما خلينا مين ده، ما أنا سأقول لك مين ده الآن، اسمعني بس. متفق معي أن هذا الشخص الآتي سيكون قاضيا ويخرج قضاء أم لا؟ قاضي بمعنى عليم روحيا، مش قاضي بمعنى انه يحكم في قاضي ماذا؟ قاضي روحيا هو مش بدأنا في روحيا الآن ورمزيا. قاضي روحيا، معلش ممكن تطلع لي من النص قاضيا روحيا؟ منين جبت قاضي روحيا؟ ايش قاضي روحيا هذه يا اخي؟ والله تعبتونا من كلمة قاضي روحي ورمزي يا اخي، سبحان الله. بلاش هذا اللف والدوران حول النصوص، لا اله الا الله. النص يقول يخرج قضاء، ما قال قضاء روحي. القضاء معروف، ولذلك كل اليهود، اسمعني عشان مش انت تستدب اليهود، كل اليهود يعتقدون أن المسيح القادم سيكون ملكا وقاضيا، لذلك كفروا بيسوع. شفت الآن كيف تورطت الآن في هذه النقطة؟ كل اليهود، وهذا تحدي، كل اليهود بيؤمنوا أن المسيح القادم قاضي وحاكم وملك. شافوا يسوع لا ملك ولا قاضي ولا حاكم، قالوا له مع السلامة، لا أنت المسيح ولا نعرفك. فما تستدلش باليهود، لأن استدلالك باليهود لن يكون صحيحا. تمام؟ بس استنى، أول شيء أنت قلت قاضي روحي. يا أستاذ زين، يعني اليهود بيقولوا إن هو عن المسيح اللي جاي، المسيح المنتظر، وأنت جاي تقول إن هو عن لا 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 مين من اليهود قال إن هو لا، ما أنا قلت لك وجهة نظر اليهود في المسيح. اسمع، دعني أكمل. أنت تطالب بيهودي، يعني اسمعني بس، ما أنا جايك في الكلام، استنى بس، سأتيك بيهودي، بس أنا هذه النقطة مش هخرج منها. أنت قلت إن هنا متفق معي إن هذا قاضي. طيب تعال التفاسير المسيحية بعدين، صحيح حتى موضوع الشريعة. هذا الإصحاح يقول إن القادم هذا عنده شريعة. كلامي صح ولا غلط يا أستاذ بولس؟ نعم، وأنا قلت له تمام، المسيح عنده شريعة، صح؟ طيب كيف عنده شريعة وهو ما استطاع يقسم ميراثا؟ هو انت ايه فكرتك عن شريعة المسيح؟ طيب لا الشريعة ما هي شريعة؟ ما معنى الشريعة؟ الشريعة هي القوانين. بص، معجم بس بربع جنيه هتعرف الشريعة هي القوانين. إذا كان قانون الميراث مش مشرعه هو. يعني لحظة. طب بص أقول لك حاجة. وعلى فكرة نص رب السبت لا يدل على الشريعة. الشريعة صح زي شريعة موسى، مش انت عايز تقول كده؟ كيف؟ ايوه وشريعة موسى كان فيها القصاص، وكان فيها الميراث، وكان فيها كل هذه الامور، لذلك سميت شريعة. فالشريعة تسمى هكذا حينما يطلق على الشخص عنده شريعة، يكون قاضيا حاكما، عنده في جميع يعني امور الحياة. المسيح هل هكذا؟ لن تستطيع ان تثبت هذا. هو ميراث رفض يقسمه. انت معاك الكلام، بس اديني بس فرصة. اولا انت بتقول ان الشريعة معناها قوانين مش بقوانين، او ما جاش بشريعة. طب انا عايزك، ايه التعليم اللي المسيح اداه في الموعظة على الجبل دي؟ ايه تعتبر ايه عندنا؟ الموعظة على الجبل ما قاله المسيح، لحظة، ما قاله المسيح في الموعظة على الجبل هي عظات روحية فقط وليس شريعة. لأن ليس شريعة ولا قانون، لأن أي قانون هذا الذي اسمعني، من ضمن الذي قاله المسيح، لحظة بس، من شوية يا بولس شوية، من ضمن الذي قاله المسيح على موعظة الجبل، قال من ضربك على خدك الأيمن فيدر له الآخر. ما فيش قانون على وجه الأرض يقبل لك أن هذا يكون قانونا. ممكن هذا يقبلونه عظة مش قانون. فالذي قاله عبر على موقعة الجبل، على موعظة الجبل، هي موعظة اسمها، من اسمها هي اسمها موعظة الجبل أم شريعة الجبل؟ المسيح أكمل شريعة موسى.
بص أنا على هي الموعظة على الجبل أنتم تقولون عنها شريعة الجبل أم موعظة الجبل؟ موعظة من اسمها عظة، فليس قانونا. لحظة بس، هو شريعة موسى المسيح لما قال ما جيت لأنقض الناموس ولا ما جيت لأنقض بل لأكمل. أيوة، هل كمل الميراث؟ هل كمل الميراث؟ يا عم وهي دي الحاجات اللي ربنا أيوة، الميراث يسبب قتالا بين إخوة، الميراث يسبب مذابح بين قبائل، كيف ما يقسم؟ لماذا المسيح إذا كان المسيح معه شريعة لا يمكن أن يرفض؟ طيب أنا أسألك سؤال، بس أسألك سؤال، شريعة موسى فيها ميراث أم ليس فيها؟ المسيح رد ولا ما ردش؟ أنت جاوبني، شريعة موسى فيها ميراث أم لا؟ صوتك بعيد، صوتك بعد شوية، أعد لي الإجابة. موسى شريعته فيها ميراث أم لا؟ ألو. أيوة، سؤالي موسى، أيوة معاك، موسى شريعته فيها ميراث أم لا؟ أغلق المكالمة. سأحاول الاتصال به من جديد. ألو، الصوت يا شيخ زين مش عارف في ايه. سامعني حاليا كويس ولا لا؟ انا سامعك، انا كان انا فيه تقريبا الشبكه فيه حاجه زي كده، بس انا سامعك دلوقتي تمام كويس. أنت قلت المسيح معه شريعة، مع ذلك أنت مقر أنه لم يشرع حلا للميراث، أي شريعة هذه لا أدري. فسؤالي، موسى أطلقت على شريعته اسم شريعة، هل فيها ميراث أم لا؟ هو ده السؤال. أيوة، شريعة موسى فيها ميراث أم لا؟ فيها تقسيم للميراث أم لا؟ طيب وده علاقته بالموضوع؟ طيب له علاقة، وسأقول لك ما علاقته الآن. لا قول لي علاقته بالموضوع. لا، هقول لك بعد ما تجاوبني يا بولس، جاوبني بس. شريعة موسى فيها ميراث أم لا؟ يا أستاذ عايز أعرف إيه علاقة الموضوع ده بالموضوع بتاعك. حاضر سأقول لك، بس بعد ما تجيبني نعم أم لا، فيها ميراث أم لا، وسأقول لك بعدها. اتكلمت عن الميراث. ممتاز جدا. لماذا؟ تمام. أنا أريد أن أبين لك أن كلمة شريعة تطلق على القوانين الأرضية، تمام؟ فبالتالي لذلك أطلق على المسيح، لذلك أطلق على موسى أنه له شريعة، لأن كان له أحكام أرضية يحكم بها، كالقوانين الميراث، مثلا القصاص، عقاب الزاني، وهذه الأمور. المسيح لم يضع قوانينا لهذه أبدا، لا عقوبات ولا وضع شيء، كان يعطي عظات بس، يعني هو ليس كان متبع بس لموسى، يعني متبع لهذه الأمور، القتل مثلا والرجم وهذه الأمور، كان متبعا لشريعة موسى. حتى الختان، المسيح لما ختن حسب إنجيل لوقا ختن على أي شريعة؟ شريعة موسى، يعني هو كان متبعا لشريعة موسى. ممتاز. النص في سفر أشعياء يقول إن هذا المبعوث القادم هذا له شريعة، فلا يمكن أن ينطبق هذا على المسيح، لا ينطبق إلا على النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه هو الذي معه شريعة. لا تقل لي إن المسيح معه شريعة واستدلت بموعظة الجبل. موعظة الجبل من اسمها موعظة الجبل وليس شريعة الجبل، يعني هو كان يعطي فقط عظات. أنت يبدو لا تفرق بين الشريعة الملزمة والقوانين وبين العظات والمواعظ. موعظة من اسمها موعظة يا رجل. طبعا المرة اللي فاتت أنت استدليت مثلا بنص رب السبت. كلمة رب في إنجيل يوحنا تأتي بمعنى معلم، ففي إنجيل يوحنا يقول ربي الذي تفسيره يا معلم، فرب السبت بمعنى معلم السبت، ما فيها أي إشكال، ما لها علاقة بالشريعة أبدا.
فبالتالي أنا أسأل أيوة اجمع لي كيف النص يقول، ما قالش قضاء روحي على فكرة، سفر أشعياء لم يقل قضاء روحيا، قال يخرج قضاء. المسيح قال ما جئت لأقضي، والتفاسير المسيحية قالت رفض المسيح أن يكون قاضيا، كيف يكون عنه؟ تفضل جبني على هذه النقطة لو سمحت. طيب خلاص. يعني أنت حضرتك نقاط. نعم. اللي هو بخصوص الشريعة طرحت 3 نقاط، قلت مشي على شريعة موسى. لا هذه نحن أصلا هذا موضوعنا وكلنا في نفس العدد ما زلنا. الموضوع برضو انه مش على شريعة موسى، وانه رب السبت معناها مش معناه ان هو اله يعني، والكلام ده كله مش معناها شريعة ولا لها علاقة، انما معناها معلم السبت، لان كلمة رب تعني معلم حسب انجيل يوحنا. طيب تمام خلاص كده خلاص. بس انا اريدك اهم نقطة عندي هي القضاء. اربط لي كيف المسيح يكون المسيح رفض ان يكون قاضيا، والنص يقول يخرج قضاء ولم يقل روحيا. وبالله فكني من موضوع روحية ورمزية، خلاص أنا روحي حتطلع من كلمة روحية في حواراتي مع المسيحيين، كل زنقة بيقول لك روحية. خلاص يا أخي تعبنا. أنا عايزك معايا يا شيخ زين. لا ولا يهمك، أنا معاك والله، أنا بهزر معاك بس. يعني كتن الأمر ما يدعو للضحك. بص طيب. حضرتك قلت تقريبا نقطتين او 3 نقاط، بتقول انه مشي على شريعه، وانه هل معنى ان في شريعه نبي، وانا عارف انا بقول ايه، ايوه المسيح نبي يعني عشان المسلمين ما يتفاجئوش، ايوه احنا نؤمن ان المسيح نبي برضه. نبي صحيح عليه السلام. ان نبي يمشي على شريعه نبي، انه يمشي على شريعه نبي تاني او يمشي على حاجات في شريعه النبي دي، خلاص كده معناه ان هو ملوش شريعه؟ لا انا ما قلت ذلك، قلت ليس له شريعه ومتبع لشريعه موسى، بالدليل ميراث. يعني الميراث كل الان يعني في الشريعه الاسلاميه في ميراث، وشريعه موسى في ميراث. طيب ماشي عشان ما كمل. ماشي. مش معنى ان في حد مشي على شريعه النبي اللي قبله يبقى النبي ده ملوش شريعه. تمام. قلت رب السبت معناها رابي ومعناها معلم. لا ما قلتش رابي، ما قلتش رابي، لا قلت ربي. راجع انجيل يوحنا باللفظ، مش رابي. عارف كلمه رابي وحدها، ربي الذي تفسيره يا معلم، هكذا في انجيل يوحنا، مش رابي. لحظه بس عشان ما تلعبش بالالفاظ لو سمحت. بس انت قلت لا مش بلعب، انت قلت رب السبت معناها مش معناها معلم، صح؟ بحسب انجيل يوحنا قال ربي الذي تفسيره يا معلم، يعني هو معلم السبت، مالش علاقه بالشريعه نهائيا. ده كلامك. طيب هل حضرتك عندك مثلا نص جميل هكذا يقول فيه المسيح جئت بشريعه مثلا، هكذا نصوص جميله يعني كهذه؟ بس عشان ما تيجي بس استاذ زين، عشان الانجيل ما قالش ربي، قال لا يسوع يا مريم، فالتفتت تلك وقالت له ربوني الذي تفسيره يا معلم. ربوني مش رب السبت، مش رب. جميل، ما تحورش النص. صح، رائع، جميل. طيب لا انت كذبتني الان، كذبتني الان. لا لحظه انت كذبتني الان. قل لي ان كلمه رب، لو سمحت انت قلت ان لم يقل الانجيل معنى ربي او رب تفسيره معلم، صح؟ هكذا قلت انت. صح؟ الو، انت قلت لي ان الانجيل ربوني الذي تفسيره يا معلم، ما فيش يعني كلمه ربي الذي تفسيره يا معلم. لك الايه بتقول ربوني الذي تفسيره يا معلم. ماشي باهي. طيب في كلمه ربي الذي تفسيره يا معلم ولا ما فيش في الانجيل؟ انا مش عارف والله حضرتك، الامور دي داخله في موضوع الوهيه لا مش في ولية المسيح على كلمة ربي. طيب لو سمحت افتح انجيل يوحنا 1 العدد 38 واقرأه. بص افتح انجيل يوحنا 1. لا لو سمحت افتح انجيل يوحنا. ربوني مش رب يا عم، انا بتكلم في كلمة ربوني مش رب. مش طيب تمام ممتاز. تمام. ربوني معناها معلم،
وربي ليس معناها معلم يعني؟ مين هو الرابي اللي يا أستاذ لحظة بس، معنى ربي لا تأتي بمعنى معلم؟ خلينا اريحك في انجيل يوحنا عشان اوفر عليك. بيقول ايه؟ ها، لحظة واحدة اطلع النص، دقيقة واحدة. أنت بس، أنا أريد أن أفهم شيئا. هل أنت في انجيل يوحنا عدد 38 بيقول أيوة، هذا اللي قلت لك أنا، 1:38. قلت تفضل. معلم أين تمكث؟ لا لحظة أعدها لأن الصوت بعيد، الصوت بعد شوية. أعودها، أعد قراءة النص. ما أنت عارف النص اللي بيقول له رب الذي تفسيره يا معلم. رب الذي تفسيره يا معلم. ممتاز. ليش نفيت معناها أنت؟ قل لي لا هذه معناها ربوني ومتخلطش. طب ما هي موجودة برضو في الإنجيل في نفس يوحنا، ربوني معناها يا معلم. ماشي، أنا ما بتكلمش عن ربوني، أنا بتكلم عن كلمة ربي. ربوني أوكي، هذه النقطة ثانية. بتكلم عن كلمة ربي، وأنت نفيت قلت لي ما تلعبش بالنصوص، قلت لي ربوني مش ربي. قلت والتسجيل موجود، فيا ريت تعتذر إن كان هذا خطأ. أنا بتكلم على نص ربوني الذي تفسيره. أيوة، ونفيت أنت نفيت إن معنى ربي يعني معلم. نفيت. أنا عارف النص ده. لا نفيت، بس أنت في البداية راجع التسجيل، نفيت في البداية. مين هو معلم السبت؟ ريحني وقول لي مين هو معلم السبت. بحسب الأناجيل وليست حجة عليه، بحسب الأناجيل معلم السبت هو المسيح. لكن هل قال معلم شريعة؟ طب ومين هل معلم شريعة قال؟ لحظة بس، ومين اللي أعطى السبت لليهود؟ كيف؟ مين اللي في العهد القديم أعطى السبت لليهود؟ اللي شرع السبت تقصد؟ أيوة، مين اللي شرعه؟ بحسب كتابكم، ما زلت أعيد، هذا ليس حجة عليه. بحسب كتابكم الله في العهد القديم شرع يوم السبت لأنه استراح فيه. لكن أنت ما جابتني، أنت تحاول تلف الآن يا بولس. أنا في حد يلف معي ويدور أبدا، معلش. قل لي ببساطة اجمع لي النص في سفر أشعياء يقول يخرج قضاء، والمسيح قال إنه مش قاضي، والتفاسير قالت إنه مش قاضي. كيف تجمع؟ تفضل. مش قاضي أرض. هل في سفر أشعياء قال يخرج قضاء أرضيا؟ أيوة، وسفر أشعياء بيتكلم عن قضاء ماذا؟ قضاء سماوي بيتكلم سفر أشعياء ولا قضاء أرضي؟ نعم. سفر أشعياء بيتكلم عن قضاء أرضي أم قضاء سماوي؟ قضاء الله في كل شيء. لا، سفر أشعياء يقول يخرج الحق للأمم، يعني الأمم هذه يقضي بينها، إذن هو قضاء أرضي، والمسيح لم يكن قاضيا أرضيا. ده تفسير. طب أنا عايزك تقول لي يا عمي تفسير إيش؟ النصوص واضحة، أنت كل مرة تقول لي تفسير. المفسرين المسيحيين قالوا اللي صح ده عن مين؟ قالوا إن هو أنا هقول، أنا هريحك. المسيحيين كلهم يقولون إن سفر أشعياء ونبوءات لا علاقة لها بالمسيح، يقولون نبوءات عن المسيح. أيوة، إيه المشكلة يعني؟ أنا ما لي علاقة بهم، كلامهم مش حجة. كل المسيحيين بيقولوا إن هذا عن المسيح، لكن هل كلامهم حجة؟ خلينا نراجع النص. وأنت جاي في القرن 21 تقول إنه عن محمد، يعني نعم. لا مش في القرن، لا من قبل القرن 21 يا بابا، من قبل القرن 21. بالمناسبة كلام المسيحيين مش حجة. هل كلام المسيحيين حجة علي ولا حجة على الناس؟ مش حجة حتى لو قالوا عن المسيح، مش حجة. أنا أريد الأدلة أنه هو عن المسيح، مش كلام المسيحيين. طب لحظة، زي ما المسيحيين بيقولوا انه هو عن المسيح، المسلمين بيقولوا عن النبي صلى الله عليه وسلم. لا كلام المسلمين وكلام المسيحيين حجة، إلا فقط الحجة هو الدليل. أنا الآن أطالبك بالدليل. اثبت لي أن هذا الإصحاح عن المسيح. الإصحاح يقول يخرج قضاء، انتبه معي، الإصحاح يخرج قضاء أرضيا، لأن الإصحاح يتكلم عن رسالة للأمم، يقضي مع الأمم. نعم. حضرتك لو سمحت ما تلفاش، الإصحاح ما قالش إن ولا قال قضاء سماويا، ولا قال قضاء سماويا ولا روحيا. كيف أنا عرفت أنه قضاء أرضيا؟ سأقول لك كيف عرفت أنه قضاء أرضيا. لأن الإصحاح يتكلم عن إخراج الحق للأمم. اسمعني،
يتكلم الإصحاح عن إخراج الحق للأمم، وأنه هو رسول للأمم، وأنه هو رسول للأمم، يعني هو ماشي للأمم وحيقضي بالأمم، يعني قضاء أرضيا سيقضي بين الأمم. طب ممكن أكمل؟ أيوة، اربط لي بس بين يخرج قضاء وبين المسيح ليس قاضيا، كيف ينطبق عليه هذا الإصحاح؟ المسيح ليس قاضي أرضي، ولكنه جاء بقضاء، جاء بتعليم سماوية، جاء بتعليم روحية. تعاليم سماوية هذا شيء آخر، بس هل هذه تعليم قضاء؟ إيه؟ هل هذه تعليم قضاء؟ أيوة، المسيح حسن في أمور المسيح. وين؟ مثل ماذا؟ مثل أمور قضى فيها؟ هل المسيح، اسمعني بس، هل المسيح قضى في أمور؟ أيوة. ما هي هذه الأمور التي قضى فيها؟ بس أنا أقول لك هو قضى إيه. قل. فراحت للمسيح كله. أنت عارف القصة دي لما قالوا له من الذي راحت للمسيح؟ انقطع الصوت. جاءت للمسيح بتنكر قيامة الأموات، بيقولوا محيا بعد الموت. وجايين يسألوا المسيح. جايين يسألوا المسيح في واحدة كانت متجوزة وماتت وما كانش ليها نسل، هو اتجوزها عشان يقيم نسل لأخوه. وهكذا، وبرضه ما كانش في نسل. قالوا له بقى في الملكوت بقى هي هتكون زوجة لمين؟ المسيح حسن في الأمر ده وقال لهم ملكوت الله لا يتزوجون ملائكة الله. أي وين القضاء في هذا الموضوع؟ في أمور المسيح حسن. وين القضاء في الموضوع هنا؟ ما معنى القضاء يا أستاذ؟ ما معنى القضاء؟ ما معنى القضاء؟ أنت بتعرفش معنى القضاء؟ ما فسرتش تفسير إسلامي، بلاش هذه التهم يا أستاذ بولس. ما معنى القضاء؟ ما معنى القضاء؟ كمان عشان على كلامك يعني مش ما معنى القضاء؟ عشان أنت واضح أنك بتتكلم عن يعني أشياء ليس لها علاقة بالقضاء وتقول قضاء. يعني المسيح، يعني بتكذب المسيح. عينك المسيح قال بكل صراحة من أقامني عليكما قاضيا أو مقسما. تقول لي قاضي؟ يا أخي كفاية كذا تكذيب للمسيح، لا إله إلا الله. ما معنى القضاء؟ أجاوبني. أنا ما بكذبش المسيح. لا بتكذب ما دام أنت قلت إنه هو قاضي وهو نفى إنه يكون قاضيا، هذا تكذيب حتى وإن كنت لم تصرح. طيب ما أنت مزاجك. لا مش بمزاجي، هذا معنى الكلام. يعني الرجل يقول لك من أقامني عليكم قاضيا وأنت تقول لي قاضي؟ ولا أنت، أنا عارف يا أستاذ بولس حتلف وحتعمل كل المحاولات، لأنك عارف إذا نفيت إنه هو قاضي خلاص معناته الإصحاح كله راح بهذا النص. هتسمعني ولا هتسمع نفسك؟ لا أنا سامعك، اتفضل. برضه بتقاطع، يعني أنا مش عارف. لا مش مقاطعة، هذه مجادلة، تفضل. أولا مقاطعة، أنت مش مديني فرصة إن أنا أتكلم حتى. تفضل. لا هذا كله ما تكلمتش يعني، ماشي تفضل. لا اتكلمت، بس انت مش مديني فرصه لحد دلوقتي، مش مديني فرصه، مش عارف اتكلم منك. هذا كله ما سبتلكش فرصه يعني. ماشي. انا اولا انت حتى الان ما جبتش تفاسير المسيحيين عن لا اله الا الله. ما زال يقول لي تفاسير المسيحيين. خليني بس. مش حجه علي، لا اله الا الله يا بولس، مش حجه علي تفاسير مسيحيه. ماذا؟ يعني تفسيرك هو اللي حجة عليا؟ مش تفسيري، انا ما فسرتش، انا جبت نص، انا ما فسرتش. انا جبت نص وبسألك، وجبت تراجم، ما فسرتش. لا فسرت ولا اريد التفاسير المسيحية، انا اريد تفسيرك انت. انا اريد تفسيرك انت. ماسك لي في تفسير المسيحية على اساس وحي التفاسير المسيحية، يعني هم اصلا تفاسير المسيحية متخبطين فيما بينهم اساسا. طب ماشي، لحظة بقى. أولين زي مين؟ القديس أغسطينوس والقديس ترتليان والقديس يوستينوس الشهيد. شهيد مش شهيد، أنا مالي شهيد عندك. يبدو أن أنت أخطأت. أنا مسلم يا بولس صح معي شوي، أنا مسلم. ها أنا أحاججك بكتابك. لا هذه مشكلة، هو مش فاهم النقطة هذه. فكر لي يعني خلاص أنا المفسرين حآمن بكلامهم، يعني هم مش عارفين أصلا. عندكم طيب أنا أسألك على التفسير، ما هي قواعد المفسرين للتفسير؟
طيب خلصت؟ قل لي أنت ماسكني في التفسير صح؟ والله أتحداك تعطيني مفسرا واحدا وضع قواعدا للتفسير، كل واحد بيفسر على هواه، عندكم تفسيركم، أعطيني قواعدا بس وضعها المفسرون. تفضل. خلصت؟ طيب الابين زي اغسطينوس والقديس ترتليان والقديس يوستينوس، عارف ايه الاباء دول؟ الاباء دول كانوا، عارف دول مين؟ دول فيهم مفسرين، دول تلاميذ رسل المسيح نفسهم. العدد ده فسروه، الاصح ده فسروه على انه جاي عن المسيح. دول عايشين منين؟ دول من القرن الثاني الميلادي والقرن الثالث، وحضرتك جاي للده تقول لي لا ده جاي عن محمد. يا فرحتي، يعني الاباء دول يا فرحتي انت اللي صح. مين هذا اللي اسمعني لحظة. تلميذ المسيح، يعني أنا لو جبت لك الآن تابعين اللي هم تلاميذ الصحابة، اللي هم الصحابة تلاميذ الرسول صلى الله عليه وسلم، حتقول حيكونوا حجة عليك؟ حتقول لي لا مش حجة علي، نفس الشيء ليش تطبقها علي؟ وبعدين من تلميذ؟ ممكن أقول حاجة؟ طيب تفضل. أنا لما جيت نفس القرآن المفروض عشان أفهمه أرجع لمين؟ أرجع للمفسرين المسلمين؟ ما ترجع. أيوة، المفسرين المسلمين عندهم قواعد للتفسير. ما هي قواعد المسيحيين للتفسير؟ تفضل. هرجع ولا لا؟ ما هي قواعد المسيحيين؟ عندنا نحن كمسلمين قواعد للتفسير مضبوطة. انتم ما هي قواعدكم للتفسير؟ اقول لك بس جاوبنا الحته. مين المسيحيين ما تلفش ولا تدور، تفاسير المسيحية كلها على بعضها مش شايفها امامي ولا تهمني ولا حجة علي من الاخر، تمام؟ لان ليس عندهم اصلا انضباط في التفسير، مش ما عندهمش انضباط للتفسير ولا قواعد للتفسير. يعني القمص، اسمعني، القمص تدرس يعقوب ملطي لما فسر نشيد الانشاد، الاصحاح في سفر نشيد الانشاد، يقول لنا اخت صغيره ليس لها ثديان، يقول لك الثديان هنا المقصود بها الكتاب المقدس. تقبل هذا التفسير؟ تقبل هذا التفسير؟ بسمي كتابك معناه الثدي المقدس، سمي كتابك الثدي المقدس معناته. هسميه خلاص ما تسميش الكتاب مقدس معناه. يعني يفسر لي في نص لنا اخت صغيره ليس لها ثديان فماذا نصنع لاختنا يوم تخطب، يقول لك الاخت المقصود بها غير المؤمنين، وان الثدي هنا المقصود بها العهد القديم والجديد. راح في الشرق اباء النص في الغرب وراح في الشرق. ابين لك تفاسيركم مش منطقيه ولا مقبوله ولا حجه ولا عندكم قواعد للتفسير عشان تحتاج بيه. ده موضوعنا يا شيخ. ايوه، لا انت خرجت عن الموضوع. ايوه عارف، انا بعطي لك مثال ان المفسرين مش حجه ولا عارفين يفسروا اساسا. استاذ زين لو سمحت، انا بعزك وبحترمك. تمام، وانا بحترمك، بس ما تكلمنيش في المفسرين ابدا، انا كلمني بالتراجم وبالنصوص. صغير واسمعني. تمام، تكلمني بالنصوص لو سمحت، ما تجيبليش. انت الان تريد ان تخرج من موضوع القضاء. ما زال انا والله اعدك اعطيك فرصة ان اجبتني وجمعت لي بين النص يقول يخرج قضاء، يخرج قضاء للامم، وبين تجمع به ان المسيح ما ليس قاضيا باعترافه هو وكلام المفسرين اللي هو مش حجة. وقلتها من البداية، قلت امعانا في الادلة ولم اقل حجة عليه. اجمع لي بين هذين النصين وما تكررش كلمة مفسرين لو سمحت. ايه اللي حجة؟ ما انا ما فيش ولا حاجة من دينك حجة علي، انا احاججك، بس مع ذلك متنازل معك واناقشك. ناقشني انا الان، اعتبر سفر اشعياء الان حجة علي، اعتبره وناقشني فيه. يبقى تحاججني بما أؤمن به. لا ما ليش علاقة، انت تؤمن بكتابك انه وحي، ما تؤمنش بالمفسرين انه هم وحي. انا عارف لماذا قلت هذا الكلام، لانك ما عندك رد على نص القضاء، فتريد ان تقول روح للمفسرين المسيحيين الذين قالوا ان هذا الاصحاح عن المسيح. طيب، والمسلمين قالوا ان هذا الاصحاح عن المسيح، واليهود قالوا هذا الاصحاح ليس عن يسوع. وبعدين يعني ما نحن لازم نجيب ادله عشان نحسم هذه الاقوال الثلاثه، لازم نجيب ادله. خلاص حضرتك ايوه، ما تجيبليش سيره المفسرين لو سمحت، اعطيني ادله من النصوص. طيب ايوه وقت، ماشي، عندك وقت، تفضل اجمع لي بين القضاء وان المسيح ليس قاضيا، والنص يقول ان المبعوث هذا قاضي.
انا قلت لك 10 دقايق دي انا محتاجها بس كوقت. ابدأ الآن. 10 دقائق هذا اتفقنا من البداية، قلنا حسمناها قضية 10 دقائق، بس تفضل ابدأ الآن، اختصر الوقت نشوف. يعني وقت اتكلم. تفضل تكلم. بص تجيب لي سيرة المفسرين حقاطعك على فكرة، لأنه مش حجة علي أبدا ولا موضوع عن المفسرين. أنا حسمت لك من البداية المسيحيين كلهم بيقولوا هذا الإصحاح عن المسيح. طيب أي المشكلة يعني؟ خلينا في الأدلة. هل معهم أدلة؟ هنا السؤال مش كلامهم أدلة، هل معهم أدلة أن هذا الإصحاح عن المسيح؟ بس هذا الذي أريدها. تفضل. تفضل. تكون يا رب تديني فرصة أتكلم. تفضل. حاضر كلام جميل. شوف يا أستاذ زين، بلاش يا عم المفسرين اللي مزعلينك. لا مش مزعلين. أيوه مش حجة عليك. لما إنجيل متى يقول إن الكلام ده عن الآيات في المسيح، تقول له إيه؟ إنجيل متى صح 12. أقول له طلع لي نبوة سيدعى ناصريا، لأن كاتب إنجيل متى بيخترع نبوات مثل ما اخترع نبوة سيدعى ناصريا. يعني كاتب إنجيل متى مش حجة. إنجيل متى يا ابن يا بولس أنت أذكرك بنقطة. أنا عارف إنه مش حجة عليك. ماشي. أنت تذكر في مناظرتنا السابقة لما جبت لك إن الصحابي عبد الله بن سلام أسلم بسبب هذه النبوة وهو كان يهوديا. ماذا قلت لي أنت؟ قلت لي الأشياء الإسلامية كلها ليست حجة علي. جاي أنت الآن تحاججني بالمفسرين مشيه على إنجيل متى، ما عنديش مشكلة، مشي إنجيل متى. عارف أنا قصدي أقول لك إيه؟ عارف أنا قصدي أقول لك إيه؟ قصدي أقول لك إنه أنت طالما مش عايز ترجع ما أنا عشان أفهم نص قرآني لازم أرجع للمفسر. ما ينفعش أفسر، يعني أنت هترضاها لو لا اسمعني. التفسير هو إيضاح الشيء غير الواضح. أنا جبت لك من تراجم النصوص العبرية الأصلية، خلاص انتهى. ما علاقتي بالمفسرين أنا؟ يعني حضرتك كلام المفسرين ليس حجة إلا إذا كان معهم دليل. والله أقول لك لو معهم دليل جيب لي. طيب أنا أقول لك موافق على كلام المفسرين بشرط تجيب لي. أنا موافق على كلام المفسرين، أخذها هدية مني. موافق على كلام المفسرين بشرط تجيب لي أدلتهم كيف جمعوا بين النص الذي يقول يخرج قضاء وأن المسيح ليس قاضيا. هات لي كلام المفسرين في هذه النقطة. تفضل. طيب يعني حضرتك التفاسير المسيحية مش حجة؟ لا الآن اعتبرها حجة. ماشي، هدية مني، اعتبرها حجة وهات لي كلام المفسرين كيف جمعوا بين نص يخرج قضاء وبين المسيح أنه ليس قاضيا وكيف يكون نبوة عن المسيح. تفضل هات لي تفاسير المسيحية. انت خدت ترجمة من الترجمات وسبت الباقي؟ الترجمات كلها تتحط جنب بعض يا شيخ عشان نعرف المعنى ايه. لا الترجمات اصلا متناقضة. دعك من الترجمات، انا جبت لك النص الاصلي. دعك من الترجمات. النص الاصلي يقول يخرج قضاء. النص الاصلي العبري يقول يخرج قضاء. ما زال لا يريد ان يجمع لي بولس. يا بولس معك 50 دقيقة، اجمع لي بين يخرج قضاء وبين المسيح ليس قاضيا. تفضل بالله عليك. انا اللي مش راضي اسمعك برضو. تفضل اجمع لي بين النصين هذين. تفضل. بص يا سوزي، العدد في اصحاح اشعياء 42 عدد 3 قصب في الخميدة الى الامان يخرج الحق. طيب هذه ترجمة. النص الاصلي يقول يخرج قضاء. خلينا في النص الاصلي. برضو بتقاطع النص الاصلي يا ابني، خلينا في النص الاصلي. مالي من الترجمات. انا ترجمات مختلفة في هذا الموضوع وهم حرفوها عن قصد. حرفوها عشان ما يبينوش كلمة قضاء، يخفونها. عارفين المسيح ليس قاضيا. النص الاصلي يقول يخرج قضاء. تفضل. عارفين ان هو جاء عن محمد بس ايوه عارفين طبعا زي ما حرفوا اكثر من نبوة. بس طلع لي النص الاصلي يقول يخرج قضاء. النص العبري مش يخرج حقا، يخرج قضاء. طيب جبتها منين في النص الاصلي؟ في العبري. النص العبري فين؟ طب طلع لك العبري. طيب حاضر من عيني. في كتاب العهد القديم العبري ترجمة بين السطور للأبوان بولس الفغالي وانطوان عوكر، يقول هذا هو نص:
تحت يقول إلى الحق، شوية ما كان إلى الحق، لحظة بس، بتستشهد بيهم ليه؟ إلى الحق يخرج قضاء. أنا بستشهد بالنص الأصلي مش بالشخص، هو مترجم، هذا عبارة عن مترجم هذا الشخص. يا عم اصلا انت عارف ان النسخ الاصليه مش موجوده. أيوة مش موجودة طبعا، مش موجودة النسخ الأصلية للكتاب المقدس، بس أنتم تقولون أن هذا النص الأصلي. طبعا عارفك بتلف هذا الكلام، بتلف يا بولس عشان ما تجي، لأنك غير قادر على الجمع بين كيف النبوة عن المسيح ويقول أنه قاضي والمسيح ليس قاضيا. أنا عارفك. تفضل اجمع لي يا بولس وما تجيبش مواضيع ثانية لو سمحت. شيخ نعم يا شيخ. لا مش هجيب لك مواضيع ثانية، بس انا برضو عندي اصرار ان انا اعلق على الموضوع اللي فات، قط في الموضوع اللي فات. حاضر حتعلق، بس لما تجمع لي بين يخرج قضاء وبين ان المسيح ليس قاضيا. تفضل. يا عم ما انا قلت لك المسيح مش قاضي ارضي. ايوه النص قال يخرج قضاء ويحكم بين الامم. الامم هذه وين، في الارض ولا في السماء؟ كمن له سلطان. وكان ايه؟ هو النص يقول يخرج قضاء، والنص يتكلم عن الامم، وانه هو يخرج القضاء هذا للامم. الامم هذه في الارض ولا في السماء ولا في المريخ؟ طب هو المسيح ما اخرجش الحق ولا لا؟ النص يقول يخرج قضاء، اخرج الحق لكن لم يخرج قضاء. انا وعدتكم من البدايه، مع احترامي لك يا استاذ بولس والله يهديك، لكن لن تستطيع ان ترد على هذا النص، صدقني لن تستطيع. طيب لحظه بس، التسجيل كمل، التسجيل انتهى. لحظه التسجيل انتهى، خليني